السلام عليكم. اليوم جيت نوري لكم واحد الطريقة، وهي مشكل في الصوت، وهو مشكل الصدى. يعني كي تكون تكونيكتي، ولا تكون تلعب بالميكرو تاعك، ولا تستعمل الحاسوب تاعك، تسمع صوتك. كي تهدر تسمع صوتك. الور نوريكم واحد الطريقة باش تنحي هاد المشكل. تروح لتحت قدام الساعة وين كاين الرمز هذا تاع الصوت، تكليكي باليمين بلا دروات، دير اوفري لي بارامتر دو سون، كليكيو عليها. ندخلو هنا مباشرة بانو دو كونفيغوراسيون سون. هنايا ندخلو فيها، تخرج لنا هاد الطابلو. نروحو ديريكت انجسترومون ميكروفون، نكليكيو باليمين بروبريتي، تخرج لنا هاد الطابلو اخر هدايا. نروحو هنايا نيفو، تلقاو هادية عندكم زايدة. هاد المشكل نتوما هبطوها كاع من الصفر، هبطوها كاع الزيرو. نديرو اوكي. اوكي، هذا ما كان. وان شاء الله يفريكم المشكل. شكرا لمتابعتكم.